مساء النور عليكم صحابي، مرحبا بكم من جديد. دائما معكم سعيد. شوفوا خاوتي، شوفوا المشكلة اللي ممكن ديرها لك انثى الحسون. كانت تبني في العش، هيه اليوم دخلت لقيت العش مفركت كامل، مرمي في الارض، بعض الخيوط ناقصه. وين راه العش؟ بقيت نحوس. ها شوف راهي تبني لي به المشكلة، شوف ال problème راهي تبني به. شوف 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 الحاجة اللي تخوف انه هاد الاغصان هادو ماهمش مزيرين بزاف، معناتها قادر دير لك العش يطيح لك بالفراخ. الجذع هذا ماهوش مليح. ان شاء الله باذن الله تعاود ترجع لهذوك العشاش. راهي تقريبا في مده 6 سنوات وهي تنتج في نفس النوعية تاع العشاش. ها انا كيما دخلت، ها وينو ها وينو، شوف ها. ان شاء الله ما تعاودش ترجع لي غير هنا وخلاص. ان شاء الله تروح تبني بهم. ها ولا تاكل. شكرا على المشاهدة.